السلام عليكم أعزائي التلاميذ، عزيزتي التلميذات. جدع مشترك علمي خيار فرنسي، ومرحبا بكم في تسجيل آخر في إطار دروس جدع مشترك علمي. وكونسيرنون شابتر، حنا في شابتر 2 اللي هي لي فاكتور إضافيك إي لو ريلاسيون افيك لي زيترو فيفون. كنت ديجا شفت معكم كوم اون رابيل، ديجا كنت شفت معكم في البروميير فيديو شفت معكم لي كونستيتيون دو سول، هي المكونات ديال السول. Par la suite, شفنا quelles sont les propriétés ou bien les caractéristiques physico du sol, telles que شفت معكم la texture et la structure. La texture يعني قوام التربة، la structure بنية التربة. Par la suite شفت معكم les propriétés ou bien les caractéristiques chimiques، يعني الخصائص أو الخاصيات الكيميائية للتربة. شفت معكم l'acidité du sol، يعني الحمضية ديال التربة. بعد ذلك شفت معكم لو كومبلكس ارجيلو اولميك، المركب الطيني الذبالي، اي سون امبورطونس يعني الاهميه ديالو بالنسبه للتربه. في هذا التسجيل باذن الله غادي نشوف معكم لو دون لو سول، حالات الماء في التربه. دونك غادي نشوفوا كي سون اون بروميير طون، نشوفوا كي سون لي فورس كي سيكزار سور اون موليكول دو دون لو سول، شنو هي القوى التي تطبق على جزيئات الماء في التربه. ملي غنعرفوا هاد لي فورس اكيد غادي نعرفوا كي سون لي تيب هاد لي فورس اللي غادي نتعرفوا عليهم، غادي ينفعونا باش نعرفوا كي سون لي فورم دو لو سول، شنو هما اشكال الماء في التربه. كاين ثلاثه الاشكال، غنشوفوا كل شكل والمميزات ديالو. دونك غنبداو على بركه الله. غنبداو اول حاجه بلي فورس قلنا كي اكزيرس سور اون موليكول دون لو سول. دونك مي عندي كوم فو فويي دون هاد الدوكيمون هذا عندي لا موليكول دو كوم فو فويي، مي كتكون في لو سول في التربه كي طبق عليها ثلاثه ديال القوى، telle que premier force c'est la force de pesanteur P. هاد لا فورس كون فو فويي هي P، يعني ملي كنقول يعني قوه ديال الجاذبيه ديال لو بوا، داكوغ، كتكون vers le bas. هذه هي P، les premières forces. La deuxième force c'est la force d'attraction des particules solides du sol اللي كنرمزو ليها ب F. ملي تنقولها force d'attraction كيكونوا دي بارتيكول دون لو سول، مثلا واحد الجزيئات كيطبقوا هذيك القوه، مثلا ديك الجزيئات اللي كيكونوا صلبين في التربه، بحال الرمل، بحال الطين، بحال كاع لي بارتيكول اللي كيكونوا سوليد في التربه، كيطبقوا واحد القوه على جزيئات الماء، داكوغ، وكرمزوا ليها بلا فورس اف. يعني هذه بيان سور هذه بالنسبه لا فورس داتراكسيون دي بارتيكول سوليد اللي كرمزوا ليها باف. عندي troisième force et la dernière force c'est la force S. C'est la force de succion par les racines des plantes. Donc هذه هي القوة ديال الامتصاص من طرف جذور النباتات. دونك يكون عندي جذور نباتات في التربة، القوة اكيد انهم كيمتصوا الماء بواسطة لي بول ابسوربون زغب الامتصاص. هذيك القوة اللي كتطبق من طرف جذور النباتات على الماء كنرمزوا ليها باس، كتسمى لا فورس دو سيسيون باغ لي راسين دي بلونت. بعد ما تعرفنا على هاد لي 3 ديال لي فورس، كيف ما قلت لكم اون فياسيون، ثلاثه ديال القوى. القوه الاولى قوه الجاذبيه اللي كتكون فيغ لو با، كتكون لتحت، يعني قوه الجاذبيه. القوه الثانيه هي القوه اللي كتطبق هذيك الجزيئات اللي كتكون صلبه، الصلبه اللي كتكون في التربه. والقوه الثالثه هي القوه ديال الامتصاص ديال من طرف جذور النباتات. ثلاثه ديال القوى. بعد ما عرفنا هاد القوى هادي غندوزو غنشوفو كي سون لي ديفيرونت فورم دو لو سول، شنو هما انواع الماء في التربه. كاين ثلاثه الانواع ديال الماء في التربه. كاين لو دو غرافيتي اللي ما يسمى بالماء الانجذابي، كاين لو كابيلار اللي هو الماء الشعيري، وكاين لو هيغروسكوبيك، داكوغ، هو الماء المرطب. كل فورم غادي نتعرفوا على لي كاركتيرستيك ديالو و لا ناتور ديال لي فورس اللي كيطبقوا عليه. غنبداو بلو دو غرافيتي اللي هو الماء الانجذابي. بالنسبه للماء الانجذابي استسمع، الماء الانجذابي كاينين ثلاثه ديال لي فورس، ولكن اللي كتكون اكبر فيهم هي لا فورس دو بازانتور. بي كتكون سوبيريور من اس، من لا فورس دو سيسيون. بي لتي سوبيريور alors que F elle est égale à 0. دونك بالنسبه لي كاركتيرستيك ديال هاد الماء الانجذابي، لي كاركتيرستيك
c'est un eau qui circule librement vers le bas sous l'effet de la gravité et occupe des pores dépassant 8 micromètres du diamètre. Pardon. دونك هاد الماء هذا سيركول ليبرمون فيغ لو با، يعني تيهبط للاسفل للاعماق، يعني ما كيبقاش في التربه، كيهبط للاعماق. شنو اللي تيخليه يهبط للاعماق؟ بيان سور هذيك لا فورس دو غرافيتي او بيان لا فورس دو بازانتور، هذيك القوه الجاذبيه هي اللي كتخلي انه يهبط للاعماق وما كيبقاش في التربه. وبالنسبه لهذا النوع ديال الماء كيكون اوكوب لي ماكروبور دون لو سول، يعني يشغل الفجوات الكبرى اللي كتكون في السول، كيكونوا فجوات ولا دي ترو كيكونوا في التربه. هذا الماء كيمشي تما قبل ما كيكون تما، يشغل هاد الفجوات الكبرى قبل ما كيهبط الاعماق، كيهبط الاعماق ديال التربه. يعني هنايا elle s'écoule vers le bas sous l'effet de la gravité. هذا pour لو دو غرافيتي، داكشي علاش تسمى لو دو غرافيتي، حيت كتطبق عليه القوه ديال الجاذبيه وتهبط للاعماق. نمشيو لا فورم الثانيه اللي هي باردون لو كابيلير اللي هو الماء الشعيري. دونك vous voyez هنايا لا فورس لي تي سوبيريور اللي هي اس. لا فورس دو سيسيون كتكون هذيك القوه ديال الامتصاص من طرف الجذور النباتات كتكون كبر من لا فورس دو بازانتور. داكوغ، اس كبر من بي، يعني لا فورس دو سيسيون قوه الامتصاص من طرف الجذور النباتات كتكون هي الاكبر. ندوزو لي كاركتيرستيك ديال هاد لو كابيلير. لو هو كتعريف لهاد لو كابيلير لو ريست après le drainage et qui occupe les fines interstices de diamètre entre 0,2 et 8 micromètres. هاد الماء لو كابيلير او ما يسمى بالماء الشعيري هو الماء بيان سور لو ريست اللي هو الماء المتبقي ابري بعد ليكولمون بيان دريناج، بعد تصريف الماء. دونك ملي داك الماء كتكون واحد الكميه الماء في التربه، كيتصرف واحد الجزء اللي هو لو دو غرافيتي، واحد الجزء تيبقى في التربه. هذاك الجزء اللي تيبقى في التربه هو لو كابيلير و ال اوكيب دي ميكرو بور، يعني كيكون في اشرطه اللي هي كتكون دقيقه. داكوغ، في التربه كتكون السمك ديالها ما بين 0.2 و 8 ميكرو متر. une grande quantité de cette eau est absorbée par les racines. كميه كبيره من هاد الماء كيتم امتصاصه من طرف جذور النباتات، دونك هو ماء قابل للاستعمال من طرف النباتات لو كابيلا. alors que l'eau de gravité non bien sûr واحد لو اللي هو non utilisable ou bien inutilisable par les plantes. لو دو غرافيتي بالنسبه لهذا الماء غير قابل للاستعمال من طرف النباتات، alors que لو كابيلير هو ماء قابل للاستعمال من طرف النباتات، هو لو absorbable par les plantes. نمشيو لو هيغروسكوبيك اللي هو الماء المرطب. نشوفوا لا فورس اللي هي دومينونت. دونك لا فورس دومينونت هي لا فورس اف. اف كتكون قلنا لا فورس اف هي لا فورس داتراكسيون دي بارتيكول سوليد، هذيك القوه المطبقه من طرف الجزيئات اللي كتكون صلبه في التربه هي اللي كتكون كبر من لا فورس دو سيسيون اللي كتكون لا فورس اللي غالبه. داكوغ. بالنسبه لهاد لو هيغروسكوبيك بالنسبه للكاركتير ديالو كونتيتي دو فيكسي énergétiquement aux particules du sol et constitue une fine couche autour de ces particules. دونك بالنسبه لهذا الماء هذا تيكون فيكسي يعني مثبت من طرف ولا شديد الارتباط بجزيئات الصلبه اللي كتكون في السول، مثلا الرمل ولا الطين وكاع لي بارتيكول ولا الجزيئات، كاع الجزيئات اللي كتكون صلبه في السول كتكون شديده الارتباط بهذا الماء. وكيكون الا شفتوها هما عندي هاد الجزيئات هذه كون فوفوي عندي جزيئات صلبه في الصلب وتيكون مرتبط بها شديد الارتباط، يعني كيكون داير حول هاد الجزيئات هادو. داكوغ. بما انه énergétiquement fixé par les particules du sol automatiquement هاد لو هذا n'est pas donc disponible. Donc
pour les plantes c'est un nom اللي هو inutilisable، يعني c'est-à-dire انه غير قابل للاستعمال من طرف النباتات، ما يمكنش انهم يقوموا بالامتصاص ديالو. علاش؟ حيت كيكون شديد الارتباط بهذه الجزيئات الصلبه اللي كتكون في السول. يعني عندي جوج انواع ولا جوج ديال الاشكال ديال الماء اللي هما هما اشكال اللي هما غير قابله للاستعمال من طرف النباتات. يعني النباتات ما كيستغلوهمش، ما كيمتصوش هاد الانواع الماء. عندي لو دو غرافيتي، وعندي لو هيغروسكوبيك. هاد جوج. بالنسبه لو الوحيد اللي يستعمل من طرف النباتات هو لو كابيلار. دونك هادو لي ديفيرونت فورم لو. دونك هنايا راه عطياكم عاود لا ميم شوز لي كاركتيرستيك و لي ديفينيسيون ديال شاك تيب. هو لو دو غرافيتي الماء الانجذابي كيف ما قلت لكم اللي اوكيب لي غروند بور، يعني كيكون يشغل الفجوات الكبرى اللي كتكون في التربه. اي سي كول سو لي في دو لا غرافيتي، يعني كينصرف للتحت، يهبط للتحت بفعل الجاذبيه. elle peut s'affixer, bien sûr elle peut asphyxier pardon les plantes si elle présente pour une longue durée. هاد الماء هذا ديال الغرافيتي الا تجمع وما تمش التصريف ديالو الاعماق وكان بواحد الشكل هو كبير، غادي يوقع اسفكسي، يعني كيوقع اختناق ديال هاد النباتات. جذور النباتات كتختنق وبالتالي كتموت. داكشي علاش كيتم تصريفو الاعمق. هاد النوع الاول ديال لو غرافيتير اللي هو الماء الانجذابي. بالنسبه للنوع الثاني لو كابيلير اللي هو الماء الماء الشعاري، اوكيب لي ميكروبور، يعني كيشغل ديك الفجوات اللي كتكون صغيره. اللي اون بارتي يوتيليزابل باغ لي بلانت، واحد لا بارتي فيه تستعمل او يتم امتصاصها من طرف النباتات. اما النوع الاخير اللي هو لو هيغروسكوبيك وكذلك كيتسمى بيليكولير، عنده جوج سميات سواء قلنا هيغروسكوبيك او بيان بيليكولير سي لا ميم شوز. il est intimement lié à la surface des grains du sol. كيف ما قلت لكم كيكون شديد الارتباط بالجزيئات الصلبة اللي كتكون في التربة. ainsi il ne peut pas être absorbé par les plantes وغير قابل للاستعمال من طرف النباتات. دونك اعزائي التلاميذ غادي نتوقف معكم هنايا ونقول لكم الى اللقاء. واحد موفق لجميع التلاميذ والتلميذات الى حصه مقبله باذن الله. ولا عندكم اي تساؤل شي حاجه اي حاجه ما فهمتوهاش انا رهنا الاشاره وحطوا لي التساؤلات ديالكم في التعليق وغادي نحاول نجاوبكم ان شاء الله باذن الله. واحد موفق الى جميع التلاميذ وجميع التلميذ.